الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم تداركنا برحمتك، اللهم تداركنا برحمتك، اللهم تداركنا برحمتك، اللهم اصرف عنا السوء والفحشاء واجعلنا من عبادك المخلصين. اللهم إنا نعيذ أنفسنا بك وذرياتنا من الشيطان الرجيم. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، واجعلنا من الراسخين في العلم، واجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعلها لوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد فيها شيئا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم ارزقنا النصيحة لك ولكتابك ولرسولك
ولأئمة المسلمين وعامتهم على الوجه الذي تحب وترضى، واجعل ذلك ابتغاء مرضاتك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئاً نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. يا ذا الجلال والإكرام، أي حي أي قيوم، اللهم إنا نسألك إيماناً لا يرتد، ونعيماً لا ينفد، ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم في أعلى جنة الخلد. يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا خطيئاتنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم لك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق، ووعدك الحق، وقولك حق، ولقاؤك حق، والجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، ومحمد حق، والساعة حق. اللهم لك أسلمنا، وبك آمنا، وعليك توكلنا، وإليك أنبنا، وبك خاصمنا، وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة بقوم فتوفنا غير مفتونين، ونسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اهدنا لأحسن الأعمال وأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. وقنا سيئ الأعمال وسيئ الأخلاق، لا يقي سيئها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفتن والفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم، انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك مطيعين، إليك منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخائم قلوبنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك، ونسألك حسن عبادتك، ونسألك قلوبا سليمة، ونسألك ألسنا صادقة، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم. إنك أنت علام الغيوب،
اللهم يا حي يا قيوم، يا من لا تأخذك سنة ولا نوم، يا حي يا قيوم، اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن والقسوة والغفلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الفقر والكفر والشرك والنفاق والسمعة والرياء والعجب والغرور، ونعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والبرص والجذام وسيء الأسقام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من الهدم، ونعوذ بك من التردي، ونعوذ بك من الغرق والحرق والهرم، ونعوذ بك أن يتخبطنا الشيطان عند الموت، ونعوذ بك أن نموت في سبيلك مدبرين، ونعوذ بك أن نموت ملدوغين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونعوذ بك اللهم من شرور أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واهزم أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بالمتآمرين على الإسلام والمسلمين. اللهم يا حي يا قيوم، عليك بالمتآمرين على اليمن واليمنيين في برها وبحرها وجوها. اللهم عليك بالمتآمرين على علمائها ومشايخها ودعاتها وكتابها وسنة نبيها. اللهم عليك بهم، اللهم اقطع دابرهم وفرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم وأدر الدائرة عليهم. اللهم اثأر لكتابك وسنة نبيك ودعاة الحق. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم للناس آية. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم أمنا في ديارنا وأوطاننا. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفتن والمحن والوباء ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم عافِ مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عافِ موتانا وموتى المسلمين، اللهم عافِهم واعفُ عنهم، واغفر لهم وارحمهم، وأكرم منازلهم، ووسع مداخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، اللهم طيِّب ثراهم، وأكرم مثواهم، وبرِّد مضاجعهم، ونوِّر قبورهم، وافسح لهم فيها مدَّ أبصارهم. ونسألك اللهم لهم برد العيش بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك. اللهم أفض عليهم من فيضك، وأنزل عليهم من بركاتك، وأظلهم تحت عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا وجيراننا وإخواننا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.